اليوم حبيت ندير نشرح كيما نقولوا نزول عند طالب وحده demandات لي على لو كور دي بلازميد كما كنت واجده ندير لاخر تاعي شوي ديزولي شوي اوبليجي نكسبليكي لو بوليكوب مي ليسونسيال انا ماحش نعطيكم كيما حنا نقولوا الحاله بحذافيرها وانما جو في اكسبليكي الحاجه ولا المضمون باسكو اونيتمون يا ترو دو بلا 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 فايده الوغ الفكره وحده pour éviter التكرار هذاك واللونغاج هذاك شكسبيريك اللي يخلعكم جو بريفير اكسبليكي لي شوز بالسهل البسيط. فوالا alors tout d'abord شنو هما لي بلازميد؟ alors هما لي بلازميد tout simplement c'est un élément génétique برك يكون اكسترا كروموزوميك واش معناتها منفصل على لو كروموزوم معناتها ما جيش في لو كروموزوم برينسيبال تاع لا بكتيري ديالنا. Alors il est pas essentiel à la croissance ou c'est des gènes qui se répliquent من بدايتهم ils sont autonomes لا علاقة لهم بلا ريبليكاسيون تاع لو كروموزوم معناتها إذا كان كروموزوم راهو في حالة ريبليكاسيون ماهيش بالضرورة يكون بلازميد en train de se répliquer donc كيما هو وحاجته بصح حاجته elle est indépendante ولا كيفاش du chromosome. Voilà en tout cas هاد البلازميد ديالنا كيفاش حتى يبدا لا ريبليكاسيون تاعو غراس واحد لي موليكول اسمهم لي ريبليكون. هاد من بعد هاد الكونستيتيون كامل هذايا هما اللي سماوه بلازميد سي سا. Alors on a les caractères donc les يعطيهم ils sont indépendants par rapport aux gènes portés par le chromosome. هذه هي الخلاصة que هو تاني يترجم des gènes mais qui sont indépendants du chromosome. هو تاني se réplique mais indépendamment des chromosomes et c'est ça. Alors في الأول واش كانوا يقولوا كي بداو كي بدات لا ديكوفيرت عليه كانوا يقولوا إلي شغل لي جين اللي يترادويهم ولا لي جين اللي يعبر عليهم كانوا يسموهم اسونسيالمون فاكتور سيكسويل اف. ومن بعد بدات تطور العلوم وبداو يافونسيو وكل نهار يكتشفوا عفايس جدد ومن بعد بدلوا لهم تسميه. مي افون سا كان اكزيستي واحد لو تيرم يسموه ايبوزوم. وشنو هذا ايبوزوم؟ هما l'élément génétique capable de se répliquer dans l'un des deux états, que ce soit attaché au chromosome de la bactérie ou يكون libre dans le cytoplasme. L'essentiel يتسمى ايبوزوم. ومن بعد en 1959 هكذاك جات وين فهموا لا ناتور تاع هاد لي زيليمون et l'importance تاعهم وعرفوا بلي le moyen de transfert تاعهم يكون par conjugaison. Et par la suite هادوك les facteurs اللي كانوا يترانسميتاو par conjugaison سماوهم des facteurs de résistance R. Donc au lieu F سماوهم facteurs de résistance R بالنسبة les résistances. هاد les facteurs هادوما de résistance on بعد peu de temps après كاين des facteurs identiques اللي جاو ils sont mis en évidence عند les staphylocoques. Vous savez, donc chaque étape, généralement par le cours, chaque étape de découverte, généralement soit Escherichia coli, soit staphylocoque. Généralement, comme je l'ai dit les deux genres ou les deux espèces, ils connaissent la majorité des découvertes عليهم. Donc عندكم ما راح تتلاقاو بهم. ومن بعد حنا ما ندخلوش البلابلا بزاف العام ندخلو في التفاصيل نلقاو لي étape par étape ولا point par point في البلازميد. حاجة الأولى في لا ستركتور. La structure هذوما لازم نعرفو سي une molécule d'ADN قلناها. C'est un double brin circulaire. double brin يمشو ثنائي. هو الحجم تاعو توتالمون والله ما يديباسي لك 5% de la taille du chromosome ما صغير. واش تاني؟ Alors la plupart des ADN de l'ADN plasmidique يكون dans la configuration super enroulée. تلقاوه bien vraiment super enroulé. C'est pour ça cela est pour assurer l'encombrement minimal ou une grande résistance, en particulier les forces mises en jeu au cours de l'extraction. Voilà le but de la forme dialogue. تلقاوه sous forme de trois formes.
que ce soit يكون chromosome ou la plasmide. Mais vu que حنايا dans plasmide نتوما ردوا بالكم على plasmide mais سما ديروا بالكم بلي هاد لي 3 formes ولا كيفاش قابلين للتطبيق على لي كروموزوم. alors soit forme native تكون سما اصليه double hélice circulaire torsade متحلزه دائري كامل، soit forme partiellement dénaturée سما جزئيا dénaturée سما double hélice circulaire بصح ريلاشي متلا ماشي كوندونسي بيان ماشي مونرولي بيان. وكاين فورم double hélice linéaire مستقيمه كاريمون dénaturée كاريمون. ندخلوا لي بروبريتي ولا لاكتيفيتي بيولوجيك معناتها واش عندو كخصائص. الحاجه الاولى الخاصيه الاولى هي لا برودكسيون دو سبستانس ا رول باثوجين معناتها القابليه على انتاج المواد الممرضه. هنا نداو لنا اكزامبل واحد المثال باش يشرح لكم واش معناتها هاد الهضره. كاين ايشيريشيا كولي هذه تعيش معنا في لي زانتيستان ديالنا. بون ايشيريشيا كولي انواع، دونك كاين واحد 3 انواع مسؤولين على لا ديابي ولا الاسهال. دونك هو واش قال لك هاد لو بوفوار باثوجين ولا هاد القدره الممرضه الوغ الي ديبوندونت ولا واش اللي مسؤول عليها على ماذا تعتمد على لي ديتيرمينون بلاسميديك هادوما تاع لا سينتيز اللي هما مسؤولين على لا سينتيز دونتيروتوكسين. لونتيروتوكسين هدايا هو اللي كومون ديراج هو الماده اللي شغل تهري لي بيتيليوم اون كالكو سورت. سي بور سا كي تهري لك هذاك لي بيتيليوم ولا ينتكل هذاك لي بيتيليوم هيومان ديالنا انتستينال ديالنا واش يصرا سما هذيك لا بارتي تاع لي بيتيليوم elle va perdre les ions, elle va perdre de l'eau c'est pour ça يجي من الاسهال. سي سا. عندنا بروبريتي واحده اخرى اللي هي لا برودكسيون دو بكتيريوسين. لي بكتيريوسين هادوما بلا هذيك الخلطه كامله مكتوبه من الاخر هي القدره انه هاد لا بكتيري تروح تاتاكي اون بكتيري تشبه لها سوا دو ميم جونغ سوا دو لا ميم اسبيس ولا يكونوا قراب بعضهم باش سي جونغ دو كومبيتيسيون فوايي باش هي elle envahit لي تيريتوار دونك واش دير تقتل صاحبتها ولا تقتل خوتها. دونك هاد لي بكتيريوسين هادوما هي مواد قاتله وشنو الي سبيسيفيك للانواع القريبه منها شغل الفاميلي تاعها شغل هاد لي بكتيريوسين سي جونغ دونتيبيوتيك يجوا من عند ربي في لا بكتيري شغل هو يقدروا يخدموا بها كانتيبيوتيك دايوغ. دونك العلم كان من هاد لي تروك ناتورال اللي بداو يتطوروا ولينا نخدموهم لصالحنا. الوغ في التسميه تاع هاد لي بكتيريوسين الوغ سا ديبون هذاك الاسم على نوع لا بكتيريا اللي خلقاتو. باغ اكزومبل بكتيريوسين تاع ايشيريشيا كولي تسمى كوليسين. واسمها هذيك بكتيريوسين هادوما تاع فيبريو كوليرا هذيك فيبريوسين وهي رايحه. الوغ حنا لي كوليسين هما اللي نقراوهم بزاف سون لي ميو كوني باسكو شغل الايشيريشيا كولي هي من اكثر البكتيريا المعروفه واللي اللي قراو عليها الناس بزاف شغل اللي المعلومات عليها سون افيلابل شغل. الوغ قالكم باللي خدمتو دايوغ كنت قلتها لكم باللي قريبه لي زونتيبيوتيك في البوفوار بكتيريسيد بيسون في القدره على قتل الجراثيم. الوغ سما باش نفرقوا هاد لي بكتيريوسين هادوما غير باغ لو ناتور تكون جينيرالمون ولا اسونسيالمون بلوتو بروتييك عندك سوا باغ لو مود داكسيون معناتها كيفاش ياثروا ولا ترانسميسيون هيريديتير. ندخلوا بروبريتي واحده اخرى اللي هي لا ريزيستانس aux antibiotiques et aux métaux lourds. alors la plupart des bactéries تاعنا اللي existent في الناتور sont résistants aux molécules antibactériennes. هذه باش يكون فيها لكم معلومه واحده اخرى انه لي جين دو ريزيستانس يكونوا في البلاسميد ار بين البلاسميد كامل في البلاسميد ار اسمو قلنا بلاسميد دو ريزيستانس دونك سي لوجيك لي جين دو ريزيستانس يكونوا تما. نزيدو 90% من لي كا دو ريزيستانس يكون مسؤول عليهم دي جين بلاسميديك سي اون ريزيستانس بلاسميديك غراس او بلاسميد و10 من لي تروت الي كروموزوميك معناتها هيريديتير. Les résistances plasmidiques, ça veut dire qu'ils sont acquises. Chromosomiques, c'est héréditaire. Alors, de la même manière, qu'il y a une résistance aux métaux lourds, المعادن الثقيلة. هما عطاونا هنا كل حاجة كمثال الستافيلوكوك قلت لكم تزيدو تلاقاو به.
ولا لي باسي لا غرام نيجاتيف تاني ريسامون اكتشفوا بلي عندهم هاد القدره على لا ريزيستانس للكومبوزي بريسيزامون هادوما لي كومبوزي ميركوريال الزئبقيه ولا لي سيل دو كادميوم ولا البلوم اكسيتيرا. هاد لو تيب فوالا نتوما لي زيكزامبل هادوما جوست بور كومبروندر لو فينومين. مي هو كي تفهم الفينومين في حد ذاته كاين لي زيكزامبل بزاف على كل حال عندهم. الوغ واش تاني كاين ان غرو نومبر دو كاركتير بيوشيميك اللي يكون مسؤول عليهم البلاسميد هذايا. ومن بعد هذا النوع الكوتي ولا النوع تاع البلاسميد اللي يكون ياثر على دي كاركتير بيوشيميك كيما باغ اكزومبل برودكسيون تاع H2S كاش هيدروليز تاع لورين utilisation تاع كاش ماده باغ اكزومبل utilisation du citrate de sodium ليسونسيال. كل ما له علاقه بالبيوشيمي كاين هاد الصفات البيوكيميائيه كما يقول لك مسؤول عليهم البلاسميد هذايا. هاد لابارتي اللي دير هاد الخدمه يسموها بلاسميد ميتابوليك معناتها ايضيه معناتها تخدم مع الميتابوليزم. الوغ ومن بعد ندخلوا واحد البوان جديد اللي هو لا ريبليكاسيون ولا كيفاش تصرا سو ريبليك هاد لو بلاسميد. الوغ كيفاش يسو ريبليك قال لكم هاد لا ريبليكاسيون دي بلاسميد elle est réalisée par les anciennes cellulaires عادي سما لي جين بورتي بار لو بلاسميد هادوما lui-même concerne principalement le contrôle du processus d'initiation de la réplication et de la répartition entre les cellules fines des plasmides. واش عندنا تاني لازم نعرفوا بلي لا ريبليكاسيون جينيرالمون تصرا بوحده من الزوج يا اما باغ utilisation d'ADN polymérase 3 pour l'extension de la chaîne d'ADN normale وكاينين واحد اخرين اللي يخدموا بl'ADN polymérase 1 دونك يبقى وحده من الزوج. كاين certains plasmides sont présents dans les cellules à seulement 1 à 3 copies donc ماشي بزاف وكاين دي بلاسميد واحد اخرين ازيد من 100 كوبي دونك بزاف. واش تاني نسيت حاجه ما قلتها لكمش باردون هي كو كاين اون ديفيرسيتي دي سيستيم جينيتيك دونك سي بور سولا كل واحد كيفاش يخدم. كاين لي ADN polymérase 1 ADN polymérase 3 pardon donc c'est grâce à ça c'est grâce à la grande diversité des systèmes génétiques mis en jeu. نولوا واش قلنا la plupart des plasmides هادوما اللي يكونوا غرام نيجاتيف يكونوا جينيرالمون يخدموا كيما لا فاصون تاع الكروموزوم عادي معناتها l'initiation a une origine de réplication et une réplication bidirectionnelle معناتها في الاتجاهين. على بالكم كيما الكروموزوم كاين اتجاه مباشر اتجاه الغير مباشر. مباشر يكون رابيد و ديريكت طونتي كو الاتجاه الغير مباشر يكون رالونتي لو كوتي تارديف هذاك اللي يتخدم par des amorces ولا des fragments d'ADN. Autrement, conduisant à un intermédiaire θ. Une réplication, des plasmides une réplication unidirectionnelle معناتها في اتجاه واحد اللي هو الاتجاه المباشر. Les grammes positifs il se réplique par le mécanisme du cercle roulant واش معناتها à la manière du phage X175 هذا مثال c'est des bactériophages هذوما هو réplicable le même principe le même mécanisme. Ce phénomène ou ce mécanisme conduit à un intermédiaire simple brun très simple. واش تاني لازم نعرفو في la réplication que la plupart des plasmides linéaires اللي يكونوا على خط واحد utilisent un mécanisme impliquant une amorce de nature protéique. باش يدير la réplication ديالو لازملو une amorce تكون de nature protéique من طبيعة بروتينية à l'extrémité 5' à chaque brin qui est utilisé dans l'initiation de la synthèse d'ADN. دوكا في لا ريبليكاسيون هذه درنا عليها كيما حنا نقولوا المعلومات الاساسيه في لا ريبليكاسيون. ندخلوا اول عنصر في لا ريبليكاسيون اللي هي لا ريغولاسيون دو لا ريبليكاسيون دان بلاسميد وهي بالمختصر المفيد que l'origine de la réplication ou l'élément déterminant de ce système d'autonomie معناتها وحدها وكاين une séquence spécifique de base اللي يسموه le site de départ. Alors donc أنا في هاد لا بارتي تاع لا ريغولاسيون اللي درنا هيك هي شوفوا
شغل كومون ديراج يدخلوا في الامر برك. هي واش هو ريغولاسيون في حد ذاتها ما عندهاش شتو هذاك تاع برودكسيون الفات دو برودوير اعاده لا برودكسيون هذيك هي لا ريغولاسيون. الحكايه كامل وما فيها واش كاين اون سيكونس دو بلاسميد هي كي فا كونترولي لو ديبي اي لا فان دو لا ريبليكاسيون. كيفاش هاد الحاجه تصرا d'exister une protéine un protéine initiateur. هذا البروتين initiateur يجي من الجين ريب ولا ريبليكاسيون مسؤول عنه واحد لا بروتين يسموها ريبريسور. هاد لا بروتين يجيبها ان جين واسموه جين كوب ولا كوبي اللي هو يسموه جين كوب اللي مسؤول على شغل كيما مونغلي كوبي هي من الاول قلنا بروتين انيسياتور يجيبو جين ريب ومن بعد هذاك جين ريب شكون يجيبو بروتين ريبريسور ومن بعد هو بروتين هذه شكون يجيبها جين كوب. هذا المكان دون بروميير طون واش يصرا سانتيز دان ايغان امورس واش يصرا باراغان باردون بوليميراز كي ترافيرس لو جين بروموتور. هذه اول حاجه. ومن بعد واش يصرا هذيك لامورس التكليات ايغان elle va synthétiser l'ADN. كيفاش elle va synthétiser وعلاه هاد صرا une action deuxième formation d'une boucle qui va attirer l'ADN polymérase تاعك pour synthétiser un ADN grâce à l'amorce d'ARN هذيك اللي قلنا عليها. هذه هي وهذا هو هذا واش كان شغل حاجه تجيب حاجه تتكري هاد une amorce d'ARN ومن بعد هاد l'amorce d'ARN elle va créer une boucle plutôt créer une boucle qui va attirer l'ADN polymérase باش يسنتيزي لك une ADN بواسطه هذيك l'amorce d'ARN. هذا مكان. ومن بعد كاين نقطه اخرى يسموها لو كوراج دي بلازميد. شوفوا شحال حكينا عليه وقوجه تجربه وقوجه ديسان وهي الحكايه وما فيها انه لو كوراج هذا هي شغل اون اكسبيريونس سيانتيفيك تقضي بانه يليمينيو بشويه حتى يتليمينا البلازميد كامل باش يعرفوا صفه معينه اسكو كومون ديراج اسكو لو سوبور جينيتيك تاعها ولا المصدر الجيني ديالها هو اديان ولا بلازميد. دونك الا فيكو نحو البلازميد الا اختفت الصفه معناتها هو الكاركتير معناتها مصدرها بلازميد والا ما اختفتش مالغري ليليميناسيون دي بلازميد معناتها مصدرها كروموزوم. هذا مكان. ومن بعد ندخلوا بوان واحد اخر يسموه جروب دانكومباتيبيليتي ولا في لي جروب تاع عدم التوافق. انا واش يحكي لك هذا المبدا انه اذا كانوا زوج بلازميدات يكونوا قراب لبعضهم سما عندهم علاقه ببعضهم في الكاركتير اللي يعطوه سما لي دو كاركتير اللي يخرجوا شغل ذوي صله ببعضهم يسون انكومباتيبل غير متوافقين ما راحش يحملوا بعضهم وعلاه حيكون عندهم ابري نفس لي بوزوان عندهم نفس الاحتياجات طونسي كيكونوا شويه متباعدين للصفات تاعهم دونك يسون كاليفي دو كومباتيبل دونك يكونوا متوافقين. هاد الكاركتير تاع كومباتيبل اي انكومباتيبل هو اللي يعطيك شغل اون فاصون دو كلاسي لي بلازميد اون جروب. ومن بعد اخيرا وليس اخيرا كما يقول بون ماشي اخيرا وليس اخيرا مي شغل لي دو ديرني بوين اللي هما لو ترونسبور. الوغ لو ترونسبور ديال لي بلازميد هادوما كيفاش سوا فيرتيكالمون او سيلول في ديريكت معناتها ولا معناتها يمدوها للسيلول في ابري اوسمون نورمالمون كيما كيديسا اون ديفيزيون سيلولار يمدها ولا ايغالمون ترانسمي اوريزونتالمون واش معناتها بار كونجوغيزون شغل معناتها من سيلول لسيلول يديروا كونجوغيزون يبعثولها. كاين طريقه واحده اخرى اللي هي لا ترانسدكسيون واش معناتها يسحقوا وسيط جينيرالمون هذا الوسيط اللي هو بكتيريوفاج معناتها البكتيريوفاج هذايا الفيروس هو اللي راح ينقل. كاين طريقه اخيره اللي هي لا ترانسفورماسيون. كيفاش هذا الترانسفورماسيون يكون هاد لاديان المورسو تاع لاديان ولا الامورس لاديان هذيا تاع كالكو كاركتير تكون في الوسط وبعد واش دير انا بالابسوربي سي تو. ديرني بوين اللي هما لي ترانسبوزون. مبدا لي ترانسبوزون هادوما واش معناتها سي ان شغل مورسو جينيتيك واحد المورسو هكذايا اون بارتي جينيتيك تبوجي
تنتقل من مكان لمكان على طول الكروموزوم هذاك، تروح للكروموزوم تبدا تبوجي، تروح تنتقل. هاد الترانسبوزون اما يؤدي الى اختفاء صفه او يؤدي الى ظهور صفه جديده، صا ديبون وين تبلاصا. الشرط الوحيد لوجيكمون كو يكون القانون تاع التوافق وصافي. تسمى الا كان هو ا سيغت كو المقابل ديالو تي. دونك سي سا، هذا ما كان. دونك الا كانوا عندكم دي كيسيون تخليهم لي اهلا وسهلا. otherwise راني نكمل لو ريزومي باسرع ما يمكن ونحطو لكم في الانستغرام ديالي. ا تري بيانتو، باي باي.